أهلا بيكم في قناة وي. هنستعرض مع بعض أسطورة أم الدويس. تنتشر أسطورة أم الدويس في الإمارات العربية المتحدة وأجزاء من دول الخليج، ويتحدث هذا الموروث الشعبي عن حكايات أنس الجن يطلق عليها أم الدويس. يصفها الرجال الأوائل بأنها من أجمل الفتيات التي من الممكن أن تقابلهم في حياتك، وتفوح منها أنواع عديدة من العطور. أصل تسمية أم الدويس: يرجع أصل تسمية أم الدويس بهذا الاسم إلى الأداة التي تستخدمها في التخلص من ضحاياها، وهو المنجل، ويطلق عليها في اللهجة العامية في الإمارات داس، وتصغيرها دويس. أوصاف أم الدويس: تتجسد هذه الجنية على شكل فتاة في منتهى الجمال والأناقة، وتفوح منها أجمل الروائح والعطور، وبالرغم من شدة جمالها الأخاذ إلا أنها تمتلك عيون القطط. ويعتقد البعض أن إحدى قدميها حوافر حمار والأخرى داس أو منجل، ويعتقد البعض أن كلتا قدميها حوافر حمار وكلتا يديها منجل أو داس باللهجة العامية لدولة الإمارات. أين تظهر أم الدويس؟ تتواجد أم الدويس في المدن والقرى والمنتزهات والحدائق العامة، وقد تظهر أيضا في الصحاري والبحار. باختصار، تتواجد أم الدويس في أي مكان يوجد به شر، تستطيع إغواءهم والتخلص منهم. حكايات عن أم الدويس: يزخر التراث الموروث لدولة الإمارات والعديد من دول الخليج بالعديد من الحكايات عن أم الدويس وعن ظهورها. وأصل أسطورة أم الدويس يتحدث عن ظهور أم الدويس للرجال، فتقوم بسحرهم بجاذبيتها وجمالها الأخاذ، ثم تأخذهم لمكان نائي فتتخلص منهم بحوافرها التي تشبه المنجل، فتقطعهم أجزاء صغيرة. ولم يقتصر الأمر عند الرجال فقط، فهناك من ظهرت لهم أم الدويس من الإناث، وسنتطرق لمجموعة من أشهر الحكايات عن أم الدويس في الإمارات ودول الخليج. الحكاية الأولى: وحدثت هذه الحكاية مع إحدى الفتيات وتقول: كنا في الماضي نذهب إلى أحد الآبار القريبة من منازلنا لجلب الماء في قرب، وكنا عادة نذهب سويا نحن الفتيات في جماعات، وكنا نتفق كل يوم في أن نلتقي عند بيت إحدانا. وذات يوم بينما أنا في داري أستعد للخروج إذ أسمع طرق على الباب، فذهبت لأفتح، ووجدت خلف الباب فتاة صغيرة في السن لا أعرفها تخبرني أن الفتيات اللاتي يذهبن إلى البئر سويا ابتعثن لاستعجالي للذهاب سويا، فأخبرتها أن تنتظرني لأحضر قربتي. وبينما أنا أحضر قربتي إذ صورتني بعض الشكوك: فمن هذه الفتاة التي لا أعرفها في المنطقة وملابسها أنيقة بشكل غير مألوف لدينا؟ وكانت عينيها كعين القطط، ولفتاتها مريبة مخيفة، فتأكدت داخلي أنها أم الدويس، وانتابني الخوف، ولكني تماسكت نفسي وأتيت بالقربة وأعطيتها إياها، وطلبت منها أن تنتظرني ريثما أحضر شيئا ما من الداخل. ثم أغلقت الباب في وجهها وأحكمت إغلاقه، وصعدت إلى غرفتي وأحكمت إغلاقها، وجلست وحدي وأنا أتمنى من الله أن تذهب. وأدركت أم الدويس أنني كشفت أمرها، فأخذت تصرخ وتناديني لأخرج معها وأنا ملتزمة الصمت، ثم أخذت تطرق الباب بعنف وقوة، وهددت بتمزيق القرب، ثم لم تلبث أن مزقت القربة وانصرفت. ولك أن تتخيل قربة من الجلد شديدة القوة قامت بتمزيقها بيديها العاريتين، ولكن معروف عن أم الدويس أنها شديدة القوة. والحمد لله أنني بخير حال. أروي لكم قصتي الآن. الحكاية الثانية:
تدور أحداث الحكاية الثانية عن شابين في سبعينات القرن الماضي كان لهما موقف مع أم الدويس في الطريق الموصل بين الشارقة والباطنة في الخليج. كان الشابين في سيارتهما اللاند روفر وقد ضل الطريق، فأخذا يتمنون أن تظهر إحدى السيارات ليقتديا بها، وفجأة ظهرت لهم مصابيح سيارة حمراء في اتجاه ما، فانطلق خلفه يبغيان الوصول إليه والاستدلال به. وكان الوقت ليلا والسماء ملبدة بالغيوم والظلمة حالكة بشكل قطع عليهما أي أمل في الاستدلال بالنجوم. وكانت هذه السيارة التي يسيران خلفها هي الأمل الوحيد في الوصول إلى منطقة مأهولة. وقام الشابين بتتبع السيارة وهما مبتهجان، ولكن لاحظ أن المسافة بين السيارتين لا تنقص، فمهما زادت سرعة سيارتهما كانت المسافة تظل ثابتة كما هي، فلم يكترثا في البداية، وظل الأمر كما هو حتى لاحظ فجأة أن السيارة ذات المصابيح الحمراء هدأت من سرعتها، فابتهج وأسرع بالاقتراب منها لطلب المساعدة. ولكن ما أن اقترب منها حتى هالهما المفاجأة المفزعة، فلم يكن ما يتبعانه سيارة، وإنما عبارة عن امرأتين يشع ثوبهما من الخلف ضوءا أحمر يشبه ضوء السيارة من الخلف. ولك أن تتخيل حالة الرعب التي أصابت الشابين، فانطلقا يسابقان الريح بسيارتهما متجاوزين الفتاتين المرعبتين. وحاول إحداهما أن ينظر إلى وجه إحدى المرأتين، ولكن الآخر نهره قائلا لا تنظر إلى وجهها، أنها أم الدويس. ووصل إلى إحدى الاستراحات ليخبرهما الناس أنهما ربما مر بإحدى القرى المسكونة. والقصة الأخيرة غريبة بعض الشيء، فهي لا تحكي عن امرأة واحدة بل اثنين، وأيضا هي لا تحكي عن إغواء أو إضلال. فمن الواضح أن المرأتين ساعدتا الشابين في العثور على الطريق السليم للخروج من متاهتهم، ولم تحاول إحداهما التعرض للشباب بالإغواء، ولم يدعي أي من الشباب أن يديها تشبه المناجل أو أن قدميها تشبه أقدام الحمير، ولم ينظر أي منهما في وجهها. والمرأتين اكتفتا بدلهما على الطريق فحسب. فأنا أرى أن الأمر لا علاقة له بأم الدويس غير ما نطق به إحداهما وزرع في ذهن صاحبه أن هذه المرأة هي أم الدويس. إذا أعجبتكم القصة والأسطورة لا تنسوا دعمنا باللايك والشير والسبسكرايب لكي نستمر في تقديم المزيد. انتظرونا في قصة جديدة من وي.